سلام البنات، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نقدم لكم واحد الكيك كيجي اقتصادي بالكريمه. ندوزو المقادير وطريقه التحضير. عندنا هنايا واحد الاناء كنديروا فيه نص كاس ديال السنيده، عندنا كاس ونص ديال الماء وشوية ديال الملحة، وكنطربو حتى كتذوب لينا ديك السنيده. من بعد ما كتذوب السنيده كنزيدو عليهم نص كاس ديال الزيت، كنزيدو هنايا sachet ديال الكاكاو بودره، اللي ما عنده ال sachet يقدر يزيد جوج معالق ديال الكاكاو بودره. كنغربلوهم. من بعد كان عندنا جوج كيسان ديال الدقيق، كنضيفو الكاس الاول بعد ما خلطنا الكاس الاول كنزيدو الكاس الثاني. عندنا هنايا قياس ديال جوج كيسان ديال العنبه، كنزيدو عليهم جوج خمارات وكنغربلوهم. من بعد ما كنخلطو كلشي حتى كتخلط لينا الخليط ديالنا كيجي على هذا الشكل هذا. بعد كنجيبو شي طاوه، انا خديت هذا ال moule هذا دائري، دهنته بالزبده ورشيته بالدقيق وغنفرغ فيه الكيكه ديالي. كيك راه كيجي اقتصادي وناجح 100%. بعد ما فرغت الكيكه ديالي في الطاوه غنبدا باش نشعل عليها الفران. ندوزو هنايا باش نحضروا الكريمة. عندنا هنايا كاس ديال الماء، دائما بالقياس ديال كاس العنبه. عندنا نص كاس ديال السنيده، عندنا هادي جوج معالق كبار ديال بودره crème pâtissière ديال الشكلاط صافي، وكنغربلوهم باش ما يكونوش فيهم كويرات. من بعد كنحركوهم على البارد وكنديهم فوق البوطه حتى كتبان لينا الكريمة ديالنا بدات كتغلي، كدير لنا الفقاعات على هذا الشكل هذا. صافي كنعرفوها راه وجدات. مباشرة ملي كنطفيو عليها البوطه كنزولوها وكنزيدو فيها معلقه ديال الزيت. الكيكه ديالنا بعد ما طابت درناها في الثلاجة حتى بردات، كنثقبوها بالفرشيط وكنكبو فوق من الكريمة صافي، وكنزينوها بالكوك. التزيين اختياري، كل واحد على حسب المتوفر عنده وعلى حساب الذوق ديالو. هيا قطعت معكم هاد ال morceau نشوفوا كيفاش جات من الداخل، راه كتجي رطبه واقتصادية في نفس الوقت. نتمنى الكيك ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. شكرا على المشاهدة ديالكم، ما تنساوش تشاركوا في القناة. شكرا على التعاليق الزوينة ديالكم.